لا مستحيل، كشمش هاي مو سيارة، هاي حتى اشتهاك لها مو بس اسوقها. لا لا اجماله ما مضروبة. اويلي يابا التايرات، اويلي يابا التايرات، كشمش والله كشمش. لا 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 مستحيل، لا لا الغرفة كشمشيه، لا هاي بس من فوق تنفتح. ويلي يابا سيلفي كشمشي مع السيارة. اويلي اويلي. ويلي يابا والله العظيم مستحيل، انا ما مصدق الصدمة هاي. كشمش كشمش مو سيارة، كشمش كشمش. اويلي بعد horn طوط طوط، كشمش كشمش. يا ويلي يابا، بس شلون اسوق انا ما اعرف شلون. شكو شكو شبيك؟ شو تسوي؟ دا اخذ خيط طالع لي شعر غير ابوك شريد. لك شو تبوق سيارتي؟ يا لمعة عين انت، على راسي والله على راسي. لك يا راسك، لك انت تبوق سيارتي من ام داني، هذا رجال انت تبوق. شايل مني يعني غير هذا سلاح ابوك الخصل ما عليك. دخلت نتفاهم. اي هيك يحكي وياي. يا لمعة عيني انت، اعطيك رقم الاثير؟ يقول لك مسوي رسائل الفيسبوك ببلاش، اضيفك؟ زين انت اذا تريد تبوقها ايش تستفاد؟ شنو شو استفاد؟ يعني CV. وانت شو معرفك شنو ال CV؟ اعرف شنو CV، يعني سيره ذاتية، باشر عقبه من اصدقائي يسالون ايش بايق ما ظل صافن، اقول لهم بايق هاي السيارة الكشمشيه. زين انطيك فلوس وتعوفها؟ يا معود دري حتى ما جات تفتحي من ابوي يقول لي اعطيك مصرف، امي تقول لي انطيك مصرف، ومرات تغلس تقول لي ما عندي خبره، وانت هسه تريد تعطيني فلوس، يا اخي انا اريد اعتمد على روحي، اريد ابوك بالحلال، شو تريد من عندي؟ لك بابا أنا شايل فلوس خير من الله، أنطيك وتعوف في السيارة. يا لمعة عيني أنت مسكين، منين لك فلوس أنت؟ لا والله العظيم شوف هالقد شايل. إي مو ذني راح أبوك هنا يا لمعة عيني. زين عاد أخابر على ناس يجيبون لنا فلوس وتاخذون وتعوف للسيارة. يا لمعة عيني أنت منين لك جهاز؟ أنت مسكين ما عندك. لا والله هي تباوع هذا جهاز عندي. يا لمعة عيني مو هذا راح ينسرق. لو بيحكي فصحى يا الله، لو بيحكي فصحى. زين أستاذ بس بي صور عائلية. لا لا عيب عليك، انا ما اقلب الصور العائلية، شنو ما عندي عرض؟ بعد شو راح اسوي بالتليفون؟ هذا راح اروح ابيعه، اطلع الصور العائلية منه وابيعه. عافية. راح ابيعه، okay؟ راح اخلص فلوس اخوك تلاف راح يجزر، راح اخابرك اقول لك غصبا ما عليك تدز لي فلوس. ليش؟ يا لمعة عيني انت مو الصور العائلية مالتك عندي، راح اهددك بيهن. زين انت ايش ناوي تسوي بيها للسيارة؟ اخي متردد. راح تخطب؟ لا يعني ما ادري ابيعها صور مهور لو افسخها ما ادري. شوف انت لازم تفسخها لان هاي حسبوها مال بوقه. عيب، مو امير لي بوق، انا ماخذها قدام صاحبه، من يروح ما يقدر يشيل غيبتي، لمعة عيني ما انا احبك. زين يعني هي بالتفسيخ تقدر تروح تجيب 50 60. ايش قد؟ 50 60. معود اروح لو اعرف احرقها ما ابيعها بهذا السعر، لاقيها بشارع انت ليش تقهرني؟ زين انا عندي مقترح كلش راح يعجبك. شنو؟ شنو رايك؟ اخطفك واطلب عليك فلوس. انت ليش محسسني عازمني بالجادريه؟